1000 dirhams، 1000 درهم. النية واحد الدريه بكثرة ما عنقتها في القهوه، كنت زدتو ال finale، كون حملت مني زعما الصراحه. السلام عليكم la famille ديال اشتما، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو عامر بالكوارث والغرائب والعجائب. ما نطولش عليكم، نبداو الفيديو. ضغوطات نفسية ومشاكل. انا مع 12 ديال الليل. خاصني كسوة كسوة، خاصني survêt، خاصني basket، خاصني portable جديد، خاصني كل شيء والله. في الليل عاد كتفكر بان كل شيء خاصك في هذه الحياه. الايفون 14 خرج وانت مازال عندك انفينيكس. كتبقى تخايل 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 حتى كتدخل تحت نعس راسك. حياتي. كندير ريجيم كنغلط، كنشرب قهوة كيجيني نعاس، كنبغي نجمع الفلوس كنزيد نخسرهم، كنخاف نخسر شي واحد هو اللي كنخسر، كنبعد من المشاكل كنطيح فيهم. كنحفظ ما كنفاليديش، ما كنحفظش كنفاليدي. كنشقى ما كيجيوش الضياف، ما كنشقاش كيجيو الضياف. والله الخوت الى الحياة غدا هكا بالمقلوب. ما تبغيش شي حاجة وما تحملهاش، هي الاولى كتلقاها قدامك. تكون باغي شي حاجة وحامق عليها، الا شتيها وجهها وجهك. اجيو نشوفوها الخوت، واحد خونا مالو معصب وما عجبوش الحال. تسحبها، هذاك السيد يتيم يتيم وراه خدام على والديه، خدام. دابا واش يتيم ولا خدام على والديه؟ يتيم وراه خدام على والديه، خدام. عرفتوا الخوت، راه كاينين شي وحدين ما شنو كياكلوا مع الخبز، عرفتي كيقولوا شي غدور ابيدوني تعليق. دابا حنا الخوت ملي كيتنمر علينا شي واحد كنتقلقوا وما كيعجبناش الحال. اجي نشوف واحد السيدة قارية فن اللامبالاة 7 ديال المرات، 3 دراهم ديال الجيكس. الناس الخوت كيكون مات ليهم الاحساس ومات ليهم الضمير وماتوا لهم المشاعر. والو زعما، وتقول واش تاثر فيهم بشي حاجة ولا بشي هضره او تقول. خلينا من هادي واجي نشوفوا واحد السيدة شنو دارت منين بلوكاها صاحبها. بلوكيتيني ياك؟ والله تبدي بلوكيني، والله ما نمشي من هنا انا بلوكيني. ايكون مسكين داك الدري ندم على النهار اللي عرفها، وندم على النهار اللي هضر معاها فيه، وندم على النهار اللي خرج من كرش مو اصلا. والله ما تمشيو الخوت حتى تشوفوا معايا هاد الحلاق اللي تيحلق بمقص الضفار. ما يمكنش الخوت، شتي هذا بعدا الا بدالك نهار الاثنين ما غادي يسالي حتى لنهار الحد، وبلا ما تقول له داكشي ديال ال dégradé وداكشي الاخر ما تيعرفلوش. الا دخلتي عنده عرف راسك غادي تخرج براسك مبرقع. حياني الله الخوت حتى شفت الحسنة زغبه زغبه. شنو كنتي غدير في هاد اللحظة؟ اجيو نشوفوا اين لحظة. نسيت ال AirPods في الماكينة الصابونه الاخوان. والحظه واش من اللحظة هادي ما تبغيهاش لعدوك. احساس صعيب الخوت وانت كتشوف 40000 ريال كدور لك في الماكينة الصابون. طاحت لي 100 درهم وعييت ما نقلب عليها، اختي الصغيرة في الصالون. هذه هي القضية ديالي ديال السيمانة ديال السقاطه، ما يمكنش انا فرحانة غادي تهنيني ونسير واجي للحانوت. واو، اول حاجة الشيبس اللي كتعجبني وديال الكباب من فوق. ويلي ويلي يا اختي، ويلي ويلي يا اختي. واو، هاد البيمو اول مرة غادي نجربو باي ديال الشكلاط من الفوق. كيفاش واو اختي، راه انت اللي شارياه، راه انت اللي مشيتي هزيتيه من الحانوت وخلصتيه وجبتيه للدار، كيفاش واو؟ كنت خارجه مشيت خلصت ال connexion، جاتني 1000 dirhams، 1000 درهم connexion بوحدها. 1000 درهم ديال ال connexion اختي هيام، واخا تكوني كتواصلي مع الفضائيين. قال لك الطبيب منع عليها البرنامج ديال خوي قلبك، ولكن انا متاكدة غادي تجيب لينا برنامج اخر. البرنامج، حيت دابا عندي شوية stress، مع انا عندي اكتئاب ومشيت للطبيب وقال لي الطبيب ما خصكش تبقاي تسمعي المشاكل. ايوا ها ما قالت الشوافه، يا قلت لكم غادي دير برنامج اخر mini vlog طباخه هيام ستار، اللي بغاني نطبخ ليه يعيط ليا. ايوا ورينا اختي ال chantier بعدا نشوفوا طيابك كي كيجي. عطوها الاطفال ديالكم، عطوها نقول لكم عطوها رجالتكم، الرجالة ما فيهم خير، عطوها الاطفال ديالكم. هيام هي اكثر وحده ما كتحملش الرجال، وهي اكثر وحده تتزوج وتطلق 10 المرات في العام. ايوا قولي لنا كيفاش جات ديك الحسوه ديالك باش نشوفوا واش نعيطوا لك ولا لا. الفيديو كامل وهي تتمطق في ديك الحسوه، مازال المذاق ديالها ما عرفاتوش ديالاش. فيها النكهة ديال العدس، بحال شديت العدس وطحنته. خسرت علينا جوج كلمات بحال الا شديتي العدس وطحنتيه. ايوا دابا هذا تعيط ليها طيب لك هادي. ما بيش لا زوينة. ايوا اختي هي من العدس مطحون، ايوا كي بغيتي يجي حتى ديك ما بيش وراه غير تفبرتي بها مع راسك. كتعرفوا حنا المغاربة كناكلوا بالعين. لا اختي هيام حنا كناكلوا بالفم. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. كاينه شي حاجة اللي كتشوفها ما كتعجبكش ولكن هي صحية. ديك الهضرة اللي كتقنعك بها امك فاش ما كيصدق ليهاش الطياب وكتبغي تخوي عليها الطناجر والمقالي، كل راه بنين راه صحي. جميع الفوائد درتهم هنا، الحديد، البروتين، كالسيوم. وهو الحديد كاين حيت غير العدس مطحون، ولكن الفوائد الاخرى ما نضمنلكش. في المنتخب هي هو قد ما ربح وماركا البيوت قد ما انا كنعنق البنات اللي حدايا. النية واحد الدريه وكثرت ما عنقتها في القهوة، كنت زدتو لل finale كون حملت مني زعما الصراحة. باش دابا بنادم كيبقى جالس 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 حتى كيقول اش غادي ندير باش بنادم ما يبقاش يحملني، اجي نقول بحال هاد الهضرة. النية واحد الدريه وكثرت ما عنقتها في القهوة، كنت زدتو لل finale كون حملت مني زعما الصراحة. باش اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. خوتي لو وصلتوا لنهاية الفيديو وعجبكم الفيديو وضحكتوا شوية، ما تنساوش ديروا like و abonner باش يوصلكم كاع الجديد ديال القناة. كنبغيكم بزاف.